شلون واحد يلطم على الحسين ايا كان؟ اني شلون اني الطم على الحسين وشلون ما عندي حرمه للمؤمن؟ شلون؟ تناقض ولا لا؟ تناقض. حرمه المؤمن افضل من حرمه الكعبة. نعم. تعتقد الله عز وجل عنده بيت ساكن به؟ لا، هاي من باب الرمزية، من باب العبادة. لكن يقول هذا الانسان عنده حرمه افضل من الكعبة. هو بالدنيا ما يعرفك عادي، يوم القيامة شلون؟ لو خطيب من الخطباء جزاهم الله خير بالشارع ذابح نفسه ويلطم يلطم على راسه ويلطم على صدره وجايب الناس الى الله، قوة جايبهم الى الله، قوة كاسب الشباب للشارع. استثمار ولا لا؟ استثمار مجاني باسم المنبر، جايبهم الى الله. هذا كسب الك ولي. شوي خلينا نعوف الانانية، خلينا نتجرد. قالوا هذا ماخذ الشباب المن؟ ماخذ الشباب الى غير منحدر. ها عمي سالمين يا منحدر. قالوا هذا راح يعلمهم يصيرون كلهم صوفية. شنو السالفة؟ هسه هو يوم هنا ما يعرفكم عادي، كان يوم القيامة شلون؟ دبروها دبروها. ليش؟ مو هي هاي مشكلة بعض الامم الاسلامية، والله مشكلة. هسه ابتعدت اسمح لي. بعض مشكلة الامم الاسلامية اي مصلح يقاطفون احجار، شنو السالفة؟ ليش؟ هذا النبي صلى الله عليه واله وسلم قبل البعثة ايش كان يلقب؟ بالصادق الامين. ورا ما قال له الله عز وجل، قال له روح بلغ يوم البعثة، قال له روح بلغ. لما بلغ صار هذا الصادق الامين تحول حاشا لرسول الرحمة والانساني الى مجنون ساحر كذاب. شنو صار؟ تصادم بالمصالح ليس الا. اي نعم.